أيها الشيعة أيها الموالون، فنزعه وسالت الدماء على وجهه، فقال اللهم إنك ترى ما أنا فيه من عبادك هؤلاء العصاة، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تذر على وجه الأرض منهم أحدا ولا تغفر لهم أبدا. وصاح بصوت يا أمة السوء بئس ما خلفتم محمدا في ذريته، أما إنكم لا تقتلون رجلا بعدي فتهابون قتله، بل يهون عليكم ذلك عند قتلكم إياي، وأيم الله إني لا أرجو أن يكرمني الله بالشهادة ثم ينتقم لي منكم من حيث لا تشعرون. فقال الحسين وبماذا ينتقم لك يا ابن فاطمة؟ قال عليه السلام يلقي بأسكم بينكم ويسفك دماءكم ثم يصب عليكم العذاب صبا. ولما ضعف عليه